ومرحبا بكم مجددا اعزائي المشاهدين في قناه فاتي ديليس. اليوم جبت لكم وصفه اللي هما لي فيغين سكري بيان سور افيك دي فروي. دونك اليكم المقادير التاليه. واش يلزمنا باش نديروه؟ كي قلنا هنايا اذا قلنا لا كريم فويتي، دونك درت فيها ابوبري 100 غرام دو بودر شانتيي افيك 250 غرام دو لي وخلطهم مع بعض دون ان بيتران. عندكم هنايا لي فروي وانتم ديروا لي فروي اللي تحبوا، مي انايا خيطت هاد لي 5 سورت دو فروي. دونك عندكم هنايا لو كيوي، لانانا، العنب، لي فريز، المندرين، وهادو سي دي ترونش قطعتهم شويه كبار باش نديرهم للتزيين من الفوق. اي بيان سور يغلي لكم دي فيغ ونديروا لوطر غاتو. وهذا سي لو بسكوي رولي اللي كنت ديجا حضرته وعندكم الوصفه تاعو في صندوق الوصف. اذا راح نبداو دوكا نديروهم هاد لي فيغين. الوغ راح نبداو نديرو هاد لي فيغين. دونك نقطعو دي بسكوي، تحبوا ديروهم، تحبوا تفتوهم ولا تحبوا تقطعوهم كوم دي رون، كيما تحبوا. فوالا نديرو هكذا. دونك نديرو هذه لداخل هكذا. فوالا تشوفوا معليش ما تجيش نيشان مع لو فيغ. حنا المهم نديرو البسكوي تاعنا من الداخل. فوالا هكذا نتكيوه كامل الداخل هكذا كما راكم تشوفوا. فوالا نسيو كيفاش on les pousse comme ça avec une spatule ولا avec une cuillère ولا ما تلحقوش ما يلحقش صباحكم من الداخل. نديرو هكذا سي فوالا. هايليك. Je vais juste les pousser comme ça avec une maryse, ou plutôt avec une spatule. باش يلحقوا bien le fond. هاوليك كما راكم تشوفوا. دونك يلحقونا بيان في لو فون. دوكا اون فا امبيبي افيك دو سيرو. نديرو شويه تاع سيرو داخل. دونك سا سي لو سيرو ا 30 بيان سور. عندكم الوصفه تاعو في صندوق الوصف. فوالا نديرو له لا كريم. هايليك نديرو اون كوش دو كريم فويتي. Je vais vous montrer. Voilà. Donc نحكمو هكذا لو فيغ. نديرو هكذا اون كوش تاع لا كريم كامل، نديرهم كامل اون كوش تاع لا كريم. هايليك راح نخدموهم كامل مع بعض. نديرو ان بو دو فروي، ان بو دو تو. فوالا خاص كامل لي كولور يكونوا لداخل. وماذا بكم تخيروا لي فيغ كي سون ترونسبارون باش يبانوا لي فروي ديالكم. هايليك نستقوني هاد لو كاطو il est vraiment très très bon. هايليك دونك نزيد شويه تاع عنب، مكترش بزاف، ان بو دو تو. هايليك bon. Moi j'arrête ici. Je vais rajouter une autre rondelle de gâteau. ولا تحبوا تفتو فتو كما قلت لكم. هايليك نحطوها هكذا. هايليك يعني ساهلين التحضير ما ياخذوش وقت. سورتو كي يكون عندكم البسكوي واجد ديتو يعني يجوكم ساهلين باش تحضروهم. توجور اون في بيان سور لو سيرو هكذا. هاك نزيد لهم لا كريم. لا كريم سيو ما تكثروش بزاف. ها
باش يجيكم. فوالا ونعاودو نزيدو تاني لي فروي هادو لي ما درناهمش، دونك نديروهم هنا. فوالا دونك لي فروي تقدروا ديروا واش تحبوا كم فروي. كما قلت لكم تاني ما ديروش برك لي بانان اي لي بوم، بلوتو لي بوم، وي لي بوم اي لي بانان باسكو يكحلوا لكم. دونك ديروا لي فروي لي تشوفوهم ما يكحلوش. فوالا هايليك. ونزيدو تاني لو بسكوي هكذا. هايليك نكملو. فوالا et voilà. Donc bien sûr toujours on imbibe, hein. Avec نزيدو تاني une petite couche de crème. Voilà. Une fine couche. نزيدو تاني لي فروي توجور. هايليك نزيدو هنايا تاني. فوالا يعني هاد الكيفية هادي مليحة كي تحضروها في شهر تاع رمضان. انا عطيت لكم شحال من وصفات يديروهم في شهر تاع رمضان. فوالا نزيدو شوية تاع لي فريز، ça donne même de la couleur. فوالا دونك نزيد لهم اون بتيت كوش تاع لو بسكوي ومن بعد نغطيهم كامل بلا كريم. هايليك فوالا هاوليك سيداتي كيفاش يجيكم. دونك تشوفوا كاع لا ديغراداسيون تاع الوصول تاع لي زيتاب اللي درناهم يبانوا لكم كامل اترافير لو فيغ. دونك مع لو بسكوي حنايا كملنا نحيوه، ها. دونك رايحين نبيبيوه قبل بلو سيرو. ماذا بكم ما يلاقش يجيكم فريمون بومبي، حنا حبيناها تجينا فريمون بلات، ها، باش نقدروا نديكوريو نو فيغين. فوالا ما يلاقش يجيكم بومبي. سيو كيفاش ديرولو هكذايا، يعني تغبزو هكذا بيان باش يجيكم بيان بلا. ودوكا نزيد اون بتيت كوش دو كريم غير هكذا، ومن بعد نديرها بلا سباتول. فوالا هايليك. دونك تحكموا ان فيغ كوم سا وتحكموا اون بتيت سباتول، ماذا بكم اون بتيت سباتول باش تجيكم خفيفه في الخدمه. دونك ديروا هكذا، نزيدلها برك شويه باش نقدر نليسيها، نزيدلهم كامل. فوالا دونك هكذا، وتنحيو الزياده تاع لا كريم بيان سور. هايديك تجيكم فريمون بلا. on va faire l'autre. هايديك سيو كيفاش تغارديو توجور فوتر فيغ بروبر، ها، ما توسخوش. هاوليك فوالا نزيدو الاخرى.
نحيو الزياده تاع لا كريم. فوايي دونك سي فاسيل ا بريباري، ما خداوليش وقت. درت 6 تاع لي فيغين. هاك اي فوالا. دونك ميتنون اون va faire la décoration اللي تجي من الفوق. فوالا. الوغ ميتنون كيما قلت لكم هادو خليتهم بالتزيين نديروهم من الفوق. دونك كيفاش نديرو؟ ناخدو اون طرونش تاع انانا، هايلك نحطها هكذا كما راكم تشوفوا. نزيد لها اون طرونش تاع المندرين هكذا، ونزيد اون طرونش تاع لا فريز. فوالا جوست كوم سا. ونديرو لا موتيي تاع العنب. فوالا. وهنا ندير اون بوتيت غوزاس على كريم. فوالا كيفاش يجوكم. دونك نزيدو كل وحده ناخدو اون طرونش. وماذا بكم تبعو كامل لو ميم ديكور هكذا. نزيد لا فريز. دونك الا نحطوهم كامل في لو ميم اندروا، يعني ما يلقش نبدلو لهم لا بلاص. نزيد هنايا اون بتيت غوزاس. فوالا كمل تاني وحده هنا، وحده تاع مندرين، اون دمي طرونش دو فريز. انا لي فريز جي بريفيري نخلي لهم هاد لا تيج هادي الخضراء باسكو سا دون انكور دو كولور، ما تنحيوهاش صافي كي يكونوا عندكم كامل لي كولور. اذا ماتنون راني كملتهم كامل بالتزيين. دونك ندير لهم اون بتيت كوش تاع لا جولي جوست بور دوني لا بريونس او فروي ديالنا. فوالا سيو كيفاش ما توشيوش هاد لا غوزاس اللي درناها بلا كريم. فوالا جوست كوم سا ليجيرمون ميم سا دون ان تري بو اسبي. كي نديرولو لا جولي دونك يزيد فيها النص هاد لا جولي ما راكم تشوفوا هايليك. سيو دو نو با توشي لا كريم. فوالا هايليك. اذا اخواتي هاوليك دونك كملنا هاد لي فيغين ديالنا كيما راكم تشوفوا. دونك انا زدت لهم شويه تاع لو شوكولا فوق لا غوزاس درناها بلا كريم، ودرنا لي كولور تاع لي فروي. دونك نتوما كيما قلت لكم تحطوا لي فروي اللي حبيتو، ما تحطوش برك لي بانان اي لي بوم. دونك هذه هي ان شاء الله تكون هذه الوصفه تاع اليوم عجبتكم. الوغ جربوها، يعني حاجه سهله. راكم شفتوني بالخبط نتاعهم ما ياخذوش وقت، ملاح في شهر تاع رمضان. دونك جربوهم في الدار، وإلا كاش ما عندكم دي كيسيون ولا خلوهم لي في لي كومونتير. وتاني ماذا بيا يعني تقولوا لي بلي راكم جربتوا هاد لي غاتو كامل اللي درت لكم. سا مفرا فريمون بليزير لو كان تقولوا لي راكم درتوهم ونجحوا لكم. دونك هذه هي. ما عليا نقول لكم برك بقاو على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ومع وصفه اخرى. الى اللقاء.